السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على فيديو جديد في قناتكم باك تي في ماروك، القناة اللي موجهة للتلاميذ نتاع اللي كيحضروا يعني البكالوريا ديالهم ابتداء من لو تخون كومان حتى الدوزيام اني بكالوريا ان شاء الله. هاد النهار غنديرو واحد لا كوريكسيون دو دوفوار سورفيي نيميرو 2 qui concerne les chapitres de mouvement et le chapitre de principe d'inertie, Inch'Allah, avec l'exercice des jets, Inch'Allah. Et pour le chimie, on dira le cours ou le chapitre de le modèle de l'atome, Inch'Allah. Premier exercice, deux voitures, 1 et 2, roulent sur une route rectiligne ABC. L'équation horaire du mouvement uniforme de la voiture 1, c'est Y1T égale moins 60T plus 2, tel que Y en kilomètres et T en heure. À T égale à 0, la voiture 1 était en A. يعني هنا عندي deux voitures، واحدة première voiture numéro 1 et deuxième voiture. à t égale à 0 كانت la voiture 1 كانت هنا في النقطة A. هنا ما تيجيكمش يعني داكشي مختلف بزاف لأنهم بدلوا غير لاكس. كنتو مولفتو في لي زيكزارسيس كتخدموا بلاكس او اكس، هنا خدمنا بلاكس او ايكغيك. هذاك الشيء علاش في ليكواسيون خدينا هنايا ايكغيك بلاصه اكس، وهنا خدينا لو فيكتور جي بلاصه لو فيكتور اي. ما كاينش شي اختلاف كبير، ممكن على حسب لاكس اللي كنخدموا فيه. وعاوتاني ولفتو بان لا فيتيس و لابسيس خصو يكون بالمتر ولا فيتيس متر بار سكوند. هنا عطاونا لا ديستونس en kilomètres et l'abscisse عطاونا ولا تي عطاونا بلوغ، ولفنا كتكون بالسكوند، مي عطاونا هنا بلوغ في هذا ليكزارسيس. هاد ليكزارسيس صراحه انا درتو يعني نزولا عند رغبه بعض التلاميذ، لقاو مشكل في هذا الدرس في هذا ليكزارسيس ما فهموش مزيان، وقررت باش نصحو نزولا عند طلبهم. دونك la voiture 2 السيارة الثانية recule avec une vitesse constante V2 égale à 500 mètres par minute, pardon, et à t égale à 0, la voiture 2 السيارة الثانية était en C et elle se déplace vers la position A. يعني عندي la voiture A à t égale à 0 était en A. Et la voiture numéro 2, à t égale à 0, était en C et se déplace vers A. Et la voiture 2 se déplace de C vers A et la voiture 1 se déplace de A vers C. Premièrement, donnez V1 la vitesse de la voiture 1 en mètres par seconde. عندي هنا في l'équation horaire دائما حنا كنعرفوا بأن l'équation horaire كتكتب على هذا الشكل x de t كتساوي v de t plus x0. غير هنايا كما قلت لكم في هذا ليكزارسيس ما كانوش كيخدموا بلاكس او اكس، يعني لاكس ماشي هو او اكس، مي لاكس هنا خداو او ايكغيك، دونك اكس ولات ايكغيك تو سامبلومون، ما كاينش شي تغيير كبير. دونك في ليكواسيون اوغير توجور هذا العدد اللي تيكون هنايا مضروب في تي هذا هو لا فيتيس، هذا هي لا فيتيس دو فواتور. دونك واخا يكون عندي واحد لو سيني موان، الا بغيت تعرف لا فيتيس دو فواتور هي هذه. دونك سي 60 مي هنايا عندي 60 كيلومتر بار اور، لانهم عطاونا ايكغيك اون كيلومتر اي تي اون اور، دونك هاد لا فيتيس راها اون كيلومتر بار اور. ديريكتومون ممكن نقول بان V1 égale 60، ما تاخذوش لو سيني موان، هاد لو سيني موان كيعني بان لا فواتور 1
se déplace au sens opposé de vecteur J. صافي أنا نعمل فيكتور جي هذا هو لو سونس ديالها. لو موا هنايا كيعني بأنها كتحرك عكس المتجهة جي. صافي مي لا فيتيس هي 60 كيلومتر باغ اور. هنا بغيناها حنا بالمتر باغ سكوند غادي نعوضها. صافي دونك غادي عندي الكيلومتر نعرفو بأن غندخل نكتب لكم نكتبش الأحسن هنا لو كيلومتر. إلا بغيت نحول للمتر خصني نضرب في 10 أس ناقص 3 وعندي الأور باش تولي سكوند خصني نضربها في 3600. هذه هي القاعدة اللي عندي. دونك عندي خصني أنا نضرب في 1000 باردون ماشي 10 أس ناقص 3 10 أس 3 لأن كنحولو من كيلومتر للمتر. دونك 1000 وغادي لتحت عندي لقاش لا فيتيس فيها كيلومتر باغ اور. دونك الاور جاي لتحت. انا قلت هاد الاور غادي نضربها في 3600 باش نحولها للسكوند. دونك 3600 غتكون لتحت. او اللي كنعقل على العلاقه راه عطاوها لكم ديجا في السنه الماضيه. غنقسمو على 3.6 تو سامبلومون حتى هي ممكن نديروها. نقسم على 3.6. انا غير نعطي لكم منين جات هذيك 3.6. الكيلومتر محولة للمتر ضربنا في 1000 وعندي الأور أصلا كاينة لتحت الأور ضربتها في 3600 باش نحولوها للسكوند. دونك غادي تلقاو تطبيق عددي غادي تلقاو 16.7 متر باغ سكوند. لا جوستيفيكاسيون راه هي هادي. يعني راه أصلا درنا بأن عرفنا بأن في باش نحولها من في المعنيه راه درنا اون جوستيفيكاسيون باش حولنا من الكيلومتر للمتر ومن الأور للسكوند. Deuxièmement, retrouve YA l'ordonnée de la position A en kilomètres. يعني نعاودو نلقاو هذا YA l'ordonnée de la position A en kilomètres. نعاودو نحسبوه ونعاودو نلقاوه ماشي مشكل. يعني غادي نعوضو ا تي ايكال 0. غادي نشوفو هنا غنعوضو تي في المعادله. في المعادله كاينه ليكواسيون اوغير عندي غنعوض تي هنايا بزيرو. صافي دونك عندي Y1 تي ايكال موان 60 تي بلس 2 ا تي ايكال 0 Y1 de 0 ديال تي هي موان 60 تي غنعوضها بزيرو لأنني بغيت نخرج ما قال لي تي إيكال زيرو. يعني فاش تكون تي كتساوي صفر شحال غادي يكون إيكغيك زيرو. دونك سي 2 غادي نلقى صفر هنا في 60 هي صفر وتبقى لينا 2. دونك إيكغيك 1 دو زيرو. إلا حنا نقولو في التمرين بإكس دونك هادشي كله غنولي إكس. أنا هنا كنتبعو على حساب المعطيات ديال التمرين خدمو بلاكس أو إيكغيك. Donc Y1 0 égale à 2 km. Y0. Troisièmement, donner le sens de déplacement de la voiture par rapport au vecteur J. يعني عطني le sens de déplacement كيفاش كتتحرك هاد la voiture par rapport à J. أنا قلت لكم هنا دايما فاش نلقى لا فيتيس هنايا قدامها واحد لو سيني موان في ليكواسيون. هادشي كيعني بان راه لا فواتور او لو موبيل سو ديبلاس او سونس اوبوزي دو فيكتور unitaire. Donc troisièmement, puisque la vitesse de la voiture 1 est négative, alors la voiture 1 se déplace dans le sens contraire ou le sens opposé du vecteur
جي. هذا هو الجواب ديال السؤال رقم 3. Montrer, quatrièmement, montrer que l'équation horaire du mouvement de la voiture 2 est, يعني كنبين بأن l'équation du mouvement de la voiture il y a 30t moins 2,5. Voilà, quatrièmement. Alors, quatrièmement, on a ici la vitesse de la voiture de deuxième voiture égale à 500 mètres par minute. Donc, nous avons l'équation horaire على حساب التمرين غتكون YT égale à V de T plus Y0. Donc, خاصني نحسب V ونحسب Y0 باش يمكن لي نكتب l'équation horaire. غنحسبهم بجوج. Alors, V2 égale, donc V2, c'est 500 mètres par minute. هادشي انايا غادي بغاونا نعاين بعدا Y en kilomètres et T en heure. يعني هما فرضوا علينا هنا ان Y خصو يكون بالكيلومتر et T en heure. دونك حتى لا فيتيس غنخدموها بالكيلومتر par heure. دونك هنا عندنا لا فيتيس غتكون بالكيلومتر par heure. 500 متر باش نحولها للكيلومتر غنضرب في 10 أس ناقص 3. ولتحت المينوت عندي هنا المينوت 1 مينوت. خصكم تكونوا عارفين هذه المسألة هذه. واحد مينوت يساوي هي 60 سكوند صافي. وعاوتاني عندنا 1 اور كيساوي 60 مينوت. دونك 1 مينوت غتساوي 1 على 60 ساعة. دونك كنقسم على 60. إلا بغيت لي 1 مينوت إلا بغيت نحولو للساعات كنقسم على 60. دونك هنا غندير 1 على 60. دونك هاد 1 على 60 هنا عندي مينوت واحد دقيقة وحدة. مينوت باش نحولها للساعة غادي نقسمها على 60. هنا نضربها في 1 على 60. دونك غتعطيكم هاد 1 على 60 تطلع تضرب في المقلوب تولي هنايا 500 فوا 10 على بويسونس موان 3 فوا 60. دونك غادي نلقاو 500 هنايا في 10 30. غادي نلقاو 30. سبق عندي غادي تلقى 30 كيلومتر باغ اور. سي في. مازال لينا دابا بقات لينا دابا Y0. هنا عطاونا واحد الجملة هي à t égale à 0 la voiture 2 était en C. يعني في اللحظة فاش كانت t كتساوي 0 la voiture 2 كانت هنا، كانت في هذا المكان هنا كانت في C. حنا دابا عارفين بأن la voiture 1 à t égale à 0 كانت هنايا، وعارفين بأن Y0 كيساوي زوج صافي. وعندنا لا ديستونس يعني المسافة من A حتى ب هي زوج، وعندنا لا ديستونس كاملة A C كتساوي 4.5. دونك هنا غتبقى 2.5. مي عندي هنايا لوريجين ديال لاكس هو هذا، هنا عندي 0. دونك جايه هي في لي نومبر نيجاتيف لأن عطاونا هنا لو فيكتور يونيتير هذا هو لو سونس ديالو. يعني هنا كاينين لي نومبر بوزيتيف، هنا غيكونوا لي زابسيس هنا لي زابسيس نيجاتيف. بقاو تحدوا مزيان هذا لو سونس دو فيكتور يونيتير واش من هنا ولا من الجهه الاخرى. دونك Y0 Y2 في اللحظه اللي كانت 0 سي إيكال à YC اللي هو غادي نلقاو AC هنا نورمالمون غادي يكون نيجاتيف لأنه في لو سونس
لأنه في لو سونس قلنا في الجهة لي زابسيس نيجاتيف. Alors YC باش نحسبو عندي on a la distance AC. دائما فاش تكون تحسبوا شي ديستونس خاصني ندير لابسيس ونعطي لوردوني ماشي مشكل. لوردوني le plus grand moins l'ordonnée le plus petit. Donc l'ordonnée de A هو l'ordonnée qui est positif, donc هو اللي كبير. Donc خاصني ندير هنايا YA moins YC. Ça fait et donc YC غادي يساوي YA غتجي لنا دونك غادي نلقاو YA moins AC. عندي YA غتجي لنا تولي لنا AC moins YA مي تبين لي ناقص YC. دونك إلا بغيت نلقى YC غادي نقلب غادي نلقى YA moins AC c'est 2 moins 4,5 c'est moins 2,5. Alors d'abord حسبنا YC لقيناها moins 2,5 donc YC كتساوي moins 2,5 km. و la vitesse حسبناها لقيناها هي 30 km/h. Donc l'équation horaire de mouvement de la voiture de et donc c'est YT qui égale à 30 la vitesse est à 30 km/h. 30T moins 2,5. Cinquièmement, question numéro 5, retrouve TY en minutes et YR en kilomètres, l'instant et l'ordonnée de rencontre des deux voitures. حنا عارفين بأن A se déplace au sens opposé de OJ, ou C de BJ, pardon, ou C se déplace dans le sens de J. Donc غادي نتلاقاو في واحد اللحظة. دونك هذا غادي ينتقل في هذا المنحى في هذا لو سونس ولا فواتور حتى هي كديبلاسي في هذا لو سونس. في واحد اللحظة غادي يتلاقاو بجوج بيهم. يعني ديك اللحظة اللي غادي يتلاقاو فيها بجوج هي لا فواتور نيميرو 2 جاية لهنا، لا فواتور عاوتاني نيميرو 1 حتى هي غادا. واحد اللحظة غادي يتلاقاو بجوج بيهم، غادي يتلاقاو يعني بجوج بيهم. اللحظة ديال لا رونكونتر شنو غادي يكون؟ غادي يكون عندهم لا ميم بوزيسيون، غادي يكونوا بجوج بيهم يجيونا في نفس إيكغيك أولا إكس. إلا كنتو في إكس، إلا كنتو خدامين بلاكس إكس نخدمو بإكس، غادي يكون عندهم ميم إيكغيك. دونك غادي يكون عندي إيكغيك 1 غادي يساوي إيكغيك 2 يكونوا متساويين. وحنا عارفين بأن إيكغيك 1 دو تي ها هي و إيكغيك 2 دو تي هي هادي. دونك غادي يكون عندهم لي بوزيسيون بحال غادي نعوضو. À l'instant, cinquièmement, à l'instant de rencontre des deux voitures, donc غادي نلقاو بأن Y1T égale à Y2T. غادي يتساواو، هنا غيكون عندهم لا ميم بوزيسيون، حدا جايه هكا واخرى جايه هكا. فواحد اللحظة غادي يكونوا في لا ميم بوزيسيون، غادي يكونوا عندهم. دونك غادي نعوض Y1 de T هي موان 60T plus 2 غتكون تساوي Y2 de T اللي هي 30T moins 2,5. دونك بقى غير حساب بسيط وغادي نلقى التي ار. هاد التي غندير لها التي ار لأنها لاتونسيون لانستون دو رونكونتر
دونك هذا غير رمز صافي. دونك غنلقى هنا موان 60 تي ار موان 30 تي ار غادي تساوي موان 2,5. دونك سي موان 90 تي ار غنلقاها تساوي ناقص 4 قسنا على 5 هنايا. دونك تي ار ناقص مع ناقص تمشي تبقى لنا 4 قسنا على 5 على 90. غادي تلقاوها 0.005 ساعة. وباش نحولو كالعادة باش نحولو المينوت بقاش انا قال لك تروفي تي ار اون مينوت. عرفتوا واش كيبان لكم مزيان ولا لا؟ وي باين. دونك تي ار اون مينوت تي ار باش نحسبوها اون مينوت غنصير 0.05 خصني نضربها في 60 وانا لقيتها نلقاو هنايا 3 مينوت. صايي دونك تي ار ايكال ا 3 مينوت. انا لقيت تي ار. دابا بغيت نعوض باش نلقى y ار لا بوزيسيون دو رونكونتر ديال لي دو فواتور. الا بغيتو تلقاو لا بوزيسيون دو رونكونتر عندي هنايا يعني في هذه اللحظه تي ار قلنا هاد لي زيكواسيون تيكونوا متساويين يعني تيكون عندهم ميم y. دونك انا ممكن تي ار نعوض بالقيمه ديالها هادشي بحال المعادلات اللي كنتو كديروا العام اللي فات. دونك عندي تي ار ممكن نعوضها في ليكواسيون في لا بروميير ايكواسيون نحسب y. هاد y غتكون هي y ار لا بوزيسيون دو رونكونتر. ايغالمون ممكن نعوضها عاوتاني في ليكواسيون الاولى فين ما بغيتو تعوضوها تقدروا تعوضوها. تي ار اما نعوض بها هنا ونحسب y دو رونكونتر ولا تي ار نعوضها هنا ونحسب y دو رونكونتر كيف ما بغيتو نتوما. وغادي نلقاو نفس y اش قلنا راه غادي يكون عندهم لا ميم بوزيسيون. دونك هنا غنعوضو. دونك y ار دو رونكونتر تي غادي يكون هو عوضوا مثلا في اللي بغيتو. مثلا نعوضوا في الاولى تكون موان 60 تي غتكون هي ما عندكم تعوضوا بالمينوت غادي نعوضوا بالأور لحقاش هنا في ليكواسيون تي اون اور فوا 0,05 بلس 2 صافي. ممكن نعوضوه بالنا حتى في الثانيه حتى في ليكواسيون اوغيغ الثانيه ماشي مشكل. دونك هذا غادي نلقى هنايا 3 وي سي 3. دونك غنلقى هنا موان 3 بلس 2 سي موان 1 كيلومتر. سي لا بوزيسيون دو رونكونتر او y دو رونكونتر. دونك غادي نتلاقاو هنايا في اللور هنا في الدار ناقص 1 شي بلاصه هنا نتلاقاو في شي بلاصه هنا ناقص 1 يعني مور يعني في الجهه السالبه من لاكس. Dans quel instant la distance entre les deux voitures sera de 50 décamètres. Sixièmement, شنو هي l'instant شنو هي اللحظة اللي غادي تكون المسافة ما بين هذوك لي دو فواتور هي 50 décamètres. Premièrement خصني ندير واحد التحويل واحد الترانسفورماسيون من الديكامتر للكيلومتر. هذه هي الأولى. On a 50 décamètres égale à décamètre, hectomètre, kilomètre. Donc, on se pose 0,5 km. هذه الأولى. المسافة قال لك يعني شنو هي اللحظة الانستون اللي غتكون المسافة ما بين هذوك لي دو فواتور غتكون هي 0,5 كيلومتر. يعني غيوليو يعني ان غادي تمشي وتزيد والسي غادي تمشي هكا وغادي تولي واحد المسافه ما بيناتهم. يعني ماشي سي باردون يعني لا فواتور ا ولا فواتور دو. يعني ان السياره الاولى والسياره الثانيه هذيك السياره الثانيه راها جايه السياره الاخرى راها غاديه. يعني المسافه ما بيناتهم غادي تولي هي هاد لا ديستونس دي غتولي بيناتهم كاين واحد المسافه. هذيك لا ديستونس شنو كتساوي؟ دائما لا ديستونس قلتها من قبيله
لا ديستونس هو الفرق ما بين جوج اللي حسبناها قبيله بغينا نحسبوا إيكغيك سي راني هضرت عليها. دايما بغيتي تحسب واحد المسافه دونك كدير إيكغيك ولا إكس لابسيس نتاع واحد لو بوان موان لابسيس نتاع لو بوان الآخر. مي باش نتأكد بأنه لا ديستونس غادي تكون بوزيتيف 100% لأني معرفاش شكون فينا هو لابسيس لي بوزيتيف فينا هو لابسيس لي نيجاتيف، كنستعمل لا فالور ابسولو. راكم شفتوا هادشي في المات. من ما تحسب اون ديستونس كندير اصلا لا فالور ابسولو المعنى ديالها سي اون ديستونس اونتر دو ابسيس، المسافه بين جوج ديال الافاصيل. المسافه بين جوج الافاصيل هو واحد الافصول ناقص الافصول الاخر. غير باش نتاكد بان لا ديستونس تكون موجبه، لان لا ديستونس ممكنش تكون سالبه. باش نكون متاكد بان لا ديستونس غادي تكون موجبه دونك كنحط لا فالور ابسولو ديال لا سوستراكسيون دي زابسيس و دي زامون. دونك غادي نحطها هي لا فالور ابسولو دو y1 موان y2. هذه هي المسافه ما بين لا بروميير فواتور و لا دوزيام هي لابسيس الاول ناقص لابسيس الثاني واحد ناقص واحد. باش نتاكد بانها بوزيتيف كنحط لا فالور ابسولو. دونك لا فالور ابسولو ما بيناتهم غتكون هي 0.5. دونك هاد لا فالور ابسولو غادي نعوضهم y1 y2 غادي نعوضهم بليزيكواسيون اورير. ليكواسيون اورير الاولى غادي نلقاها هي -60 t plus 2 موان ونحط الثانيه هي 30 t plus ou moins هنا موان 2.5. دونك لا فالور ابسولو كتساوي 0.5 ونحاول نحسب. غادي نلقاو ناقص 60 هنايا ناقص 30 هي ناقص 90 تي، وهنا غادي نلقى زوج زائد 2.5 هي 4.5 غادي تساوي 0.5. كما شفتوا في الدرس ديال لا فالور ابسولو في لوردر دون ار، داك الدرس كنتو ديجا شفتوه. الا كان عندي لا فالور ابسولو دو اكس ايكال ا، شنو هذا كيعني؟ بان اكس كيساوي ا و اكس كيساوي موان ا. هادشي اللي غنطبقوه هنايا. دونك عندي اما ناقص 90 تي بلس هنايا 4.5 غادي تساوي 0.5 و moins 90 t plus 4.5 غادي تساوي moins 0.5. عندي جوج الحلول دونك غنخلي في هذا الحل وفي هذا الحل. دونك غنلقى هنايا ناقص 90 تي غتساوي 0.5 ناقص 4.5 و ناقص 90 تي غادي تساوي ناقص 0.5 ناقص 4.5. دونك غنلقى ناقص 90 تي هنايا غادي تساوي 4.1 غنلقاها هي ناقص 4 و ناقص 90 تي غادي تساوي ناقص 5. الوغ هنايا غنلقى تي كتساوي ناقص 4 على ناقص 90 هي 4 على 90 و تي غادي تساوي 5 على 90. دونك تي لقينا 4.44 في 10 أس ناقص 2 و 5.56 في 10 أس ناقص 2. كيفاش نديرو؟ نحولو للمينوت والسكوند. انا قلت قبيله من الاور باش نحول المينوت كنضرب في 60، يعني هذا العدد هذا كامل غادي نضربو في 60. هذاك الجزء اللي تيبقى لك صحيح يعني لا بارتي اونتيي غادي نكتبها، مي لا بارتي ديسيمال غادي نعاود نضربها في 60 باش نحولها للسكوند. هذه هي الطريقه كيفاش نديرو. دونك هنا غادي نلقاو بدونك هذه غادي نضربو في 60 غادي نلقاو 2 مينوت وغتلقاو هنايا في الآلة الحاسبة تعطيكم 2 شي عدد. دونك 2 هاد لابارتي اونتيي كنخليها 2 مينوت هاي، وهاد لابارتي ديسيمال غدير 0.0 ديك لابارتي اللي خرجت لنا ونضربها في 60. نعاود نضرب في 60 باش نلقاها بالسكوند. هذه هي الطريقة اللي غندير. دونك 2 احتفظت بها وديك لابارتي ديسيمال الجزء العشري
كدير 0.، ديك الجزء اللي يخرج لك 20 ضربو عاوتاني في 60 غادي تلقى 40 سكوند. دونك تي واحد هي هادي. كاين جوج اللحظات، اما يتلاقاو في هاد اللحظه اما في اللحظه اللي جايه من بعد. عاوتاني نفس الطريقه هادي عاوتاني غنضرب 60 كامل. هادشي غادي يبقى هنايا 3 فيرغول شي حاجه هنايا بحال حاسبه. هذاك لا بارتي اونتي كنخليها بالمينوت، ولا بارتي ديسيمال اللي بقات غدير 0.، ديك لا بارتي ديسيمال غنضربها عاوتاني في 60 باش نحولها للسكوند. غادي تلقاو 20 شي حاجه، المهم 20 سكوند تقريبا. كنتمنى يكون التمرين يعني واضح. هنا كيسالي التمرين ديالنا، كنتمناه يكون واضح، تكونوا يعني فهمتوه. وان شاء الله الفيديو اللي الجاي ان شاء الله غادي نديرو كوريكسيون دو دوزيام اكزرسيس دو فيزيك اي ليكزرسيس دو شيمي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله. ما تنساوش تضغطوا لنا على زر الاشتراك والاعجاب باش ان شاء الله يوصلكم الجديد ديالنا بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله.